هذه عجوز مضيعه ويضحكون عليها عيالها، وذرني في قلبها أثرها مبيت تننية، ويشاورونها يقول يا يمه أنت تبين نحجج نوديس حجة لمكة ولا تبين نجوز؟ يضحكون عليها مضيع. شوف اللي في قلبها. أخذت شوية تفكر، قالت خطوط مكة بطانيج ولا ما تحملها. أضر على مكة متى جاء بطانيج؟ خطوط مكة بطانيج ولا ما تحملها. أضرت بالجوع. واحد يقول شباب، يقول سافرت أنا ولد عمي للكويت، كنت أحسب أن الكويت فيها مراقص وأحسب فيها تمشيات، يقولوا مبسوط. يقول يوم جيت هناك عند عيال عمي هناك، قال ترى أنا اليوم تعشينا وش رايكم نروح للجواخير؟ الجواخير أنا أحسب أنها، يقول أنا ولد عمي نحسب أنها أحسن مراقص في الدنيا. أثر الجواخير خيمة في الخلا في عزة عزبة. يقول قلت الساعة 3 إن شاء الله بعد العشاء نمشي، بعد العشاء. وش شعورك؟ يقول ولد عمي لا تكثر في العشاء، ترى الجواخير فيها ناس وفيها الجواخير فيها عالم تفتح النفس. يقول ما غير يخاف لي أبا العشاء يخلص بسرعة ونتعشى وحنا نستاذن معزمنا. قال ولا قلت بنروح مع رجعنا إياه، لما ناصلنا ناس لي وعندنا شغل ما علمتنا الجواخير. يقول حنا نسري، يقول يوم أخذنا الخط لو يوم اتجهنا يقول للسعودية، كنا متجهين من ذلك خذنا كذا وانا مودينا. يقول أنا الرجال عمي قلت الجواخير، قال لا الجواخير تجي مطرفة على المدينة عشان الناس ياخذون راحتهم المراقص. يقول حنا دخلنا أكل خامة اللي يهب بهالهواء، شبت نار والبرادة المفحم. كنا الجواخير وانا قال انتم بالجاخور الحين، هذا نسميها الجاخور الخيمة هذه. الله لا يعيدكم ولا يعيد جواخيركم. وكنا نحسب انها ناس ونستانس وحاجات تفتح النفس، هذه جايينكم خلينا بالسعودية، السعودية كلها جواخير. اعزب. يقول هذه اللي ما انسى الكويت لحد الان. الجاخور يسمى في الكويت، تطلع في منطقة وتخيم فيها منطقة خالية، وهم مرقصوا له بفندق. الجاخور خيمة زي العزبة في أرض خالية.